يسوس كويتا آمين سلام كريستوس عامو الله مسكين كما يكأنه ومن ما الله مسكين زاوية كزينا ترى حقيقة الله مسكين تأخا خبرنا كويتا وما أنتي بكل خزارة الله أنتي اللي حاول يقول الله مسكين بصلاة ومزمور حال في زاوية الجميع قالوا باك زاربنا الله مسكين أنا ما في زاوية المعارض عفوا شك كورا الله مسكين لومي ويتاسل درد عن سوى بارا هالوليا مو اللي حاولنا من سلة سألنا تخلنا نبتي حساب كيدنا لو إيه استيه بين اللي حاولت وتسألي هالوليا سمع عدنا سمع عدنا مش كنت أوكي أستيلو ما عندي ميزان أو نابرا فلسطين نازل طيب يلو ميزاناوي نابرا فلسطين كريستنا نابرا مسمى مس كريستوس كلام لا وين تايلو تمولد أملاك دمان نو حبيرون كلام زلو مين قبر دلنا أنتي نابرا فلسطين ناي سلزة أملاك مسجد تميزاناوي نابرا فلسطين تبل حسب يبلغوا اللي حواه وتحلم كبرنا أملاكهم أنا أرجع حكي ريواتهم لزاناوي نبرة فلسطين أوكي balance of Christianity like أوكي fantastic يسوع كريستوس بينا أبدي أنتينا يا جماعة حدث عندي علامة صبتها غير كبيتها وارك حدث عندي علامة بيت كريستيان ها نفس وقف سبنا قبل كعبد لما بيت إجزاء تاعي حدا خفت قلبي مالتي بصح الله وين قال مسلم بنامنا حدا خفتي تارجت انتاي بيت إجزاء بيري تقولنا تاعي سب بخلص سياسة تاع قبل يذكرك ده سواء انتاي لو اللي اخركم عنه فين انتاي كبروا بالسماء والمنفس قدس ندات ماكم زمهاركم زبله انتاي نفتا منست إجزاء انتاي كبروا دمو زلهم حدا قولنا مالتي احنا بزي مئكامنا لمنتاي فحنا لنا منتاي تأكلنا لنا مدسنا نخل بنتن برات زمتينا تاهم قبل كوف كنبل ايكن اتفاهم بانا هذا تكين قدام وفنا ايكن تاي نمئكام كبرنا عمنا ايكن مئكامنا تحجي كن معار كن مهار مخري أمنا نحن تماما بدحري أنت مجبري تقول لعملك أنتي وتينا أنتي وين جرني أبصراحة خاخون تقدروا وين جالك أنتي نسبات أنتي لا في ستايل يودنا زيادة أنتي زقرون يودكم زيوم سفورهم ريوم جبل الله مش كان بزعمي لكن مزامرتي مهان كفلتي وقانا بيتروس تعملوا ولا وجهي تلو بيتروس ولا تكادرون ولا تقدرون لوتي سان يركبون نهلك الكايرو إلى تتاجر فريز الله سلازي بيتك زاب يركع حدا خبط علامة فأنت أنا تبزد حدا مجسا أنت خدت عزم باولس تايلو نقولهم نخرج تسبوع عجلنا تهنقبل كنارجس انتي كبرانا ليتن معانت نتسعرانا نتيم ددحانا تاقبلو حجزا سوينا نبدلنا علما بيتك زابير انتي تلنا حانا خفتي اتوم زدحانا قدسان تاقبلو نابقو كل السبعي كوزو اوكي نابقو كل السبعي نبصحي مالتي بمتى حج زين سدست دودت كنا لنا بمنفساوي ود بسمعنا ايموشن تاع نقبرالنا نبقعت كمنصالنا منفساوي ودنا تاع نقبرالو العلك بلادو نافتي حسب املاح نخرجس دمسك خونا بأمرنا وانت نقول بسلات سنستهم سبع عمرتهم على رسول عمرنا متخونا له بمحدث عمرهم تلوت فريز الله حجي
أزياء أقول أوكي نبأقول سبعة يدرس حكان تاي وزيس بقعة تبلنتاي وزيس بقعتيا وين عايز بقع قبل النزخ الانتاي هجي تقول تاي له بد إجزاء ينتهي له أنا ولا لنا سبعة توم لدحام نفسات تاي نبأقولنا أقول سبعة ينمصح تمعت تمهر تقصص كان أنت هنقبل نقول الساسين أنت هنقبل تدانون ما يقص إجزاء تدانو ما لده بس إحنا حاجتنا لس إكزامبل أنا بزيادة أبيت إجزاء هذا سبس نوح جزية سيدة جبرس بتحن ما تشوف أنا دنوح حكير الله كاباهم لعن جزية ختمة دنوح من فساو كير الله I don't know كم يدمن تسير تاني مستم كدامة حواتي أجدير له مسلسله جيل ما تشوف ما ندري نابقي تاجو مسأخذ له جيل نوح خون خير وين كما يدلوا حواتي عليه نوح 3 عامات تكوروا له وحجب سختما 3 عامات كمان ناي كويت على كده السحجيسي من الزاني ها بصحن ناري هيكنا نوح المسألة استجبرك أملاح مسكن بمحرة أملاح مئتاونا موسانا أبيت إكسابها كويت على كده ممزل بصحن ناري جتا نافتا بصحنا تبل دلاسي حنسا بزعبا برهان كمزرا ناتي تصلمات انتاي كبرو تصلمات كو حمزي تصلمات كو حماغي قدتي لسي برهان سيقريتي على انصارناتو يمالتو حجي بصحنا تحت برسي ولا نتلي بصحنا زي كونس انت هنقبر لنا يدبل دلهم حجي ابيت اكزابير نوح عامد مقبال بصحنا يكون عمرها فعل بخير إيموشناتك سمعت كانتك هيك قاعد أثرت خيرها منفسها وستايل أنت خون غيري ميزانها وزي كله خون غيري بس تخيل بس كنت هاي تخون أوكي مهارات أوكي دكتور تزعلون بسماها إنجنيرات تزعلون بسماها نرسا تدعوي همزاني ما شريتي كنا بقعتني أي قلتني تمكن تدل عليه الحدنا تايا أي ورك ساعات يا تبان دكتور قلت أخوين العديد حتى تسوينا بيتك سابي هالدقاقة يوم بزعل أنا أمناتي بزوج مسكرون لكم يا مش أب منفسهم وأزوكو تمهرة يونيفرسيتي اسمها إبراهيم تاخذ قبره كنت سألوه كان حتى الرمبا تيجي زحجي تايمو يونيفرسيتي اسمها كبرنا أملاك وانجين مستي نايك زابير درجاسي انتا يكونن يدبلنا بو اي تعقنن يا بيت أملاك أوين حجي نقاقا حجي تمرتي ويفلتت على ما ونقر مسنايك ساين حيتقمني أقولكم كيد نقاقا حجي دخلنا تكنيكا سين سرها قلت ماتشوريتي تمنفساوي عبيتي ما نمدلنا حجي ممزني غاكينا يكون إديكيشن سنتا يكون نبلا لنا حجي ممزني منفساوي عبيت يكون اوكي هفتي مونا حدا جزا لك حدا جزا وسخر له جدا وسخر له حتى يحلها كامباني يحلها اجوين افت منفساوي انت يكون نبلا لنا منفساوي عبيت is not maturity. حجي نمتعنا نخيل لنا بزرع maturity. It's lack of maturity حجي. تنحنا نايبتك زعابين تلك حجي نتاي أنا زي من اللواتين. سون كاهم. حجي نوع عندما كان بيت أملاحسي مع كلي نتاي يكون نقولا لهم نرسل. منفسه مع كلي يكون. نتاي كاي حزغيري
ميزان كحيز غير منفسا أنت اليوم سي هجي أملاكنا أنت يجيب لنا عيبة يحادة خافت الكور كافت الدليتنا يجزاهر أملاك نفس وقف هجي كسري عابية تكأتيهم باسراتهم شو ما كده يقول وابادي قويتها بقل لي حتى لازم ممزان يكون أنت يجيب لنا عابية تجزاهر ها نويح عدنا وموصل ناوكو ساعة ناوكو ما شريت تزي هالتني ولا حتى زوكو مهوريزي أكو من ارتياع سوكي جيما أنت خير له خير يقول الله منفسوي عبيد خير له خير ميزان حلوة مونا تايكونا نقرات مبزح لا مسجد صدق وإني بيت إكزابير تاي تجارك جن منزلي بيت منفسهم لنا أيكون حجين المزعل لنا انتهي دعي وحج كنا بلا لنا منفسهم أتلسي زعبا رأسها خريعك زعنا بزدي كنا نفسه زعما كزارس أوكي ما نخيط مزعل يوكوج حموش المعرفة الله كل الديتال آيات ونجين تاقبره كم حموش المعرفة حتى تقص وسيلة نلوم حدا تمرت إذن أدرس من كينا بزيادة دماني أمننا لنا تنقبر أبقزانا كوفينا سنسنا دكنا خنو مهارو بزيادة خان رئيسنا شبك قبرنا كم زخلو تصلح حواتنا أملاق مسكن زعمت زنتاي ناب حدا أنا تدحري إلا حدكم ها نخدمي ما تأثرالو مساعد كريستوس من كريم حجر رئيسنا انتهى من قبل بيت إكزابير كان يقولنا حدا علاوة أخذ نفسه وكف سب حجي كله بزعاره حسب الله أبي وتو كريستوس هو صراحة نقول معك أن بيت أملاك يكون كان تعك بقل لي سميتي من يكون هذا بل بيننا هنا فردي أملاك اوكي نحن متحف ياكم لو صاحبتها لهم عرف حدا ناي ما تشيت ناقر كره مالتي حدا اوكي كم تغسخ لتي احواتك ببين زخنه فتنا ها انت بتحكم نخل خم حقوس قصروا اتم فتان امناتكم تعقستيها كان زقبر فريدكم سي بحدوكا كي قدركم فصمات المولاد من انت خد كانوا تعقست فصم جبري يحلوها praise Allah واو الجنتا يبلانو some challenge هم يتسكا هولو انتا يخاين بسو إذا خم حاقسكو تصغروا وينو مخناتو نعم حدا نقر تاخو قبركم يبلانو حجي نسي حتى لني نقر كل عدك هولو كل عدك هولو بالدخانة نذكر مدسنتاي جي عينا نسيت لنا تبو صحت قلنا لنا تاو قبل سمعتهم تاو قبل تصوريهم كزارو كله بأمرهم تام بسلاتهم تاكم دملسو فلتهم منفسهم قوتهم تاي زخني أبا حد فتح جي سبت فداي بزح أبا نفسي تفتح كل سلام عبد الله دعم وسلام قويتا حزارو كله هيوت مسمتا نسترفع انت يتترف حجي لايف ستايل تشالنج وعمل له وعي زحلنا له مقالا قلتها خو نخل يوم كابيت خو نخيري دقها خو نخل يوم ناي سرح نقل خو نخيري نسترفع كاي هيوت راح يسكن تايبي ايكونن اير باير ايكونن حجي كوموم تشالنج مسموتسي نالكا ميرسي نالكا بوتا سابي يدل أبا أخذ فلت بق دخلت أتازت نفلت حونا ديها تبان أتازي نفلت حفتنا ديها تبان كومري في البحر دوين ما تغير واو زاغير علامة عنده زاغير بربا دنا موتكا تحالف كي أحد كان يتنتنا كان يبليمو زي أنا قرزي أسناب كده
انت تحلفني اكتب لك تراي اسقى قم املاك انت يغبر يعرم بري زخونه ነገር ተመጽያትካስ ናትካል ምስጋር እጁዊና ነስዓርና እንታይ ፍጹም ግብሪ ታልዋ ፍሬዘር እጂ ህተት ዋንምስ ነፍሴ ህተታ ዝኮነ ቻሌንጅ መጽቆሎሲ ጥራይ እንታይ ነው እቲ ጴጥሮስ ከዛር በሐጢአት እንዳገበረ ምክንያቱ ሐጢአት ውርደት ህዝብታት ትዋረዳ ይድብለና አልግዛለ ግና እንታይ ይላለው ትጽድቅ እንዳገበረ እቲ ከምፋድ አምላክ እንዳ ተማላለሰሲ ዝኮነ ቻሌንጅ ሰመጽወሲ እግዚአብሔርና ሓደ ነገር ከወስደካ ይብደሉ አባ ኸይትሰሐ ገንሰሐ እግዚአብሔር ሲገበረ ይልካሉ ሰባት ክጾሎ ሰባት ጥራይና አምላክ ለሱኻት እንበሪ ተመዲ ሶምታ ጎብረኻ نعني بسنا وين كل هذا كم قال እግዚአብሔር حج مساء الله تسمع معي بدنا حج زغ سمع معنا فلتت املاح ننسى اجي تشالنج انتي كلهم دمصوا مع بلد نمسغار كاون كሆነ ሆነ እግዚአብሔር ይድንቃለካ በቃ ማዕረግ ከማያሄድ አለፉ ባይ በቃ ጎይታ ግንታ ግብረካይ ስለዚህ ኩሉ ቻሌንጅ ድመጽሎም ይዋዒ ዛሐለ ገለ መጽኒል ካስበት ተግራይ ድበል ስለውዳ ካበይ ምጽ ካበይ ድመጽን ደሎ ዋላውን በድናሁን ከሆነ ገለና ከነደ ገለ ማዕበላት ካበይ ድመጽ ካፍት ወስጋሁ ያዕቆብ አቶም ታሪኹም እስጊዜና ትምኒት አልዕኩም ይሉ ትምኒት ካብትሚን ኒቶም ድመጽኻ አንተ ያለ ሁሉ ብላኻ መጽዮ ወላ ካብናት ካለምጻኻ የተፈይኑ ጸሪገ ካለ ካብናት ካዲዛይር ማዕበል ተመጽዮ ሐጻጽ በካኸ ይደል ግን ይብላልና ፍጹም ምስናይ እግዚአብሔር ነገር ተሰማሚዕና ተፈይና ደኾነ ቻሌንጅ ተመጽዮ ታይብላለሁ ናብ ክብሪ ይወስደካ ክብሪ ይወስደካ ክብርና አምላክ ስለዚህ እንታይ ይብላል በዚህ ፍጹም ግብረሃ አለው እበል ደኾነ ነገር ትንክፍተ ቢልኩም ስታይ መስኻ ሻዕ ሽዕሱ ሓደ መዐቀኒ ይብላልና አቤና ሚዛን አለኻ ሕጅ እንታይ ይብላልና ዝኾነ ቻሌንጅ ኣብ ህይወትካ ሆን ኣብ ገደፍ ትመጽእ ኮላ እትናሃና መልሲ እሱ መምዘኒ እንታይ ናይ ሰብ ጸረፉ እንታይ ግበሩ መሮ ዋው is not maturity ንጸርፎ ተጸረፈለ is nothing ከምቲ ኹፎ ዝገበረካ ሓዋተ ኮምቴል ካሲ ተታሓስከላ ክልቴኻ እንታኻ ዕውር ንዕውር ተመርሖ ናብ ጉድጓድ ኣትው ኢሉ ክርስትና ኻሊ ግዜ ግን እንታይ ናብ ብጽሕና ዶ ክብርና ኣምላኽ ካብዛ ጥቕሲ ሓደ ጥራይ እንታይ ወሲድና ኣለና ድኾነ ሓደ ቻሌንጅ ክመጽእ ከሎስ እንታይ ኢብን ናብዚስ እንታይ ኢልዎ ንሓጐስኩ ጸርቦ ኢሉ ዋው እታ ጐይታ ቃልካ ስለ ድጸርና ስለኻ እንታይ ገበርና ኢሎም ሃዋርያት ስለኻስ ሙሉእ መዓልትስ እንታይ ንዋረድ ኣለና ኢሎም ሰንደቕ ዕላማ ናይ ወንጌል ሒዞም መከራ ናትካ ነገር ሒዝካ ዳሞ መምላስ ያተለና እዚኦም ግን እንታይ ነው እንዳተሓጐሱ ቀጥቂጦሞም ሲ ይብለና ምዕራፍ 4 ግብራ እንዳተሓጐሱ ስለ ክርስቶስ ዋው ስለ ክርስቶስ መከራ ተጸልዩ አስሎ ናይ ማቹሪቲ ነገር አለው ፕሬዝ ኦል ምዕራፍ 2 ነው ምዕራፍ 2 ተሽወንተ ነምበባ እጂ እንታይ ብላለና ሚዛን أنا سنتاخ قبل بالانس ناتي انت كحل له كريستيان هيوتي دو كساب معس كساب كريستوس يسوس تاي سمعت عالم كلهم فتنا له كوميدو تتسعر دو وصيلك تاجست يا حدا تايلو
شعر كافتو بتصير تجبرك دوي لك واو اوكي معرف كل التقصي شو ما انت نعد حجينا كم تصحف نبصايكا كم نفسها جركا بقرو زبر نتي منفسا وحقي بحق انت فتصكمو سناي تغبر اللهو فيز الله انتي لحجب زي جاء ناي منيا ناي بصحات يا قول عبد بحري انتي نعي كنا قول عبد بحري انتي جاء نعي نحاوي يا ناب عبيتك من صغر لك انتي تقبل ما تشريت مسمتك انتي دبل مستحاوي حاوي كباي بلدز حافتك كباي بلدز ود الدر انتي كنا منفساوي كنا داي منفساوي عبيتي حاوي كباي بلدز سلا حواتنا امنن حدحنا نصالاله اذن انتي ناي ما تشريتي سلا حاوي نصفو حساب امناي منفساوي عبيت بتصحلو كانت سلفيشنس كتوصل لها مالت جمع صحبي أقوم تايلو أتم اللهم قلعت لهم يلو فنسينكم قلعت لهم سلمتاهم قلعت مسينكم يلو مغرا نعايهم جو نحواتكم ستاي تقبر لهم ليلا وليلا أب حواتكم ستاي تقبر لهم تفتحون لهم سلازة سيين ملكت نايم تايم لهم قروب نايم تايم ملكت واو جيجا إينو سيحتكم الله منه إذا خاصين نقول النت منفساتكم الله جنتايو لن نحرجكم نتايو الوبزي كم تحجيزوا له نبصاي كانتاي كم نفسها أفكر يبلي وينو كابر اسنا نوزا سلحوات مالتاي صبوخ نحسب سلحوات كان صبوخ تاريخها هو يخير وشغلنا بسكم يلو كبرنا الله مساهم كانتاي مقبرنا يلو تاي تقنا لنا حوما أملا دو مسكم أخلوكم أملا خسي نفسه وكفتا يعدي ولا نعي عدي نلو نتي أملا تصوعك رأي تاقبر بقوعك كانت مالارس بل تأتيك أبدينات كانت تقبر سلازي أملا مسكين استخاء انتاي ولنا اللوزي نبتصايكم كم نبسهم أفكر أمنا نحرعنا انتاي نقبر أين الرقاقم انتاي نتساءل وإجزابي نحاوي نحفتي بارك إذن أنتي نقبل يس جيب فأنا أمنا أنتي قبل يلو إذا أنا أنتي مالد ناي ماتشوريتي جاء أحد بالانس يزنا لنا مش تي أنتي يزنا لنا دخونا نقد متسسي تراي بحقاتي ببدلي أيوخن نبر تقبل علني دو قبل علني تي قبل يلو تعبستي زين ناي متى نبلالنا ناي ماتشوريتي منفساو عبيتك بقلق تحلف كلها نقرات انت قبرها دنبر اكزابير اللولي خطب اليوم قبرها نيئيكم يقروا مسكوبونو كساب سبس انت اتازي ليتزي سخات امنا املاح الله أولي هجنت اعتبر املاحنا كنا بسميات اللول دليخا هو تصنع لك قال من الكتازه لك سلازي امزخا نبصايكا نفسها افكار خمسي من لامانت praise the Lord نغيدو تقص معرف سلسنا معرف سلسنا تقص خلته اللي حويكا يفسنا 14 شعر كتوصل لها قربش زي معرف السلسة أصل التيامكم كعزل كلاتنا بوزح نجر نسهتينا كان يماجي نايلو كلاتنا بوزح نجر نسهتينا مو حدا بقى زي سهت انترلو نسو نوزر لسبقو كلوكم زكالو بوع سبح رايسا واو جريهم
كلها ناس تايل ذا سواء ما مهرنا يتوني بزح فرد انتهى يوم تقبل يوم حجي جنابز كلها ناس نسحتين عليه جن اتي نعرفو قفر تقبر اللس بسول السبيل ما الحس يتايلو دوريات انتاي تقبرين عزم زي بلاس عزم ياسدن انت انكر علينا اب كل اب زربانا نحاولنا زود ذا سواء حجي 50 معدكم تقبرينو هو تتنقو بأمرهم وينسم حتى سهلهم إذا سيتقوموا دخولنا حوي جن تايل مسحتنا وسحتنا خلي حواتنا ودينا كون خلنا نعنا خاهم مالتي جن قويتا جن تايل لنا له جنا ما تشريتي مسؤول له تايكبروا بتزاربوا أوكي معرفة أربعة الرسول معرفة أربعة إسرائيل شعبة بتنزل معكم بركة الغول من هنا تكون زي اللي بيسمى زربا يعتزالون زي تكم زربا كابعكم أيوسا واو السادس السنتين بلانو بسيلو بقول سر أيلو بعض السنتين تجبر بلانو دايس حسب سي بتشعل حنا قد سحتار لنا جين أنتك علنا أفنا نزارو أمنا نحن حنا طيب زي تكم كاي زي تكم زبل نمفل لايك زو نبعثنا زخون نأجر زخون سي تتنقويلو تايلاتي نممعد دخون كان بنا تايقبرو نحوان كارش يقبرو تايقبرو يس نحنا كيكن دي سحتنا لنا ايدو ماني نمراخي وانتا يالون ايدو تايقر كاتق يسنع كومباس كاركا نمن حسقنا من انتا يقول نابانا نمتسال كاب حاونا مزينا هجي اتناتي منفسا وناس بخميك الرز قالوا نبلنا قلسان كلنا نمتسال عالت مكرا تاقبر أملاها أوين تاقبر كده كعقس كده يجزاء بيهر تعاقسة تتصفه ويداول نتزاعته اللقاء جزاء بيهر جوغن خزارة بكا خيري بقى عايد دلي كنت عقست انت زي هالك كسحت يعني ياسف حلم مسح علمان دحل ودلو هذا دخل ودلو هذا كم خمس لك كافر جن جزاء بيهركنا كل ما قد كل زخدنا مرة وانا قد مسس جن تاخذ فريزر نبرخ توجه سجن برسل دحلوان نو زنورنا قراب كنا مجزاء بيهر انتي دعوة لكن مسس يتوجه لومي بزح قوم أبحواتنا قويتا خعايد دلل نيرو الله هجوين جد تعجس لله lack of maturity تعجستي بزي مقبار ناس كندا يتاقرنا هنا بو يحلم بزي مقبارنا لنادد معنا زي حدا بحر نايم تاني بلادنا بنتك كم موسى انتي نايم تاي بحري نقول أنه هاي بسرنا أملاك انت عبدالنا له بسولة عليه انقفات كي مزع تشالنج كي مزع يتعرفني جد تسعير زوات سير كابزا أمي واتاها قبري بقى موحد تاي بلادو أمسي إفسون زيتاكم زنبالة تزارو بمبر كاب أفكم مغناطة حدا عدا ستان قبرا كنيلو طعم ماين شوام ماين سي أي فلفل كاب أفكم مسقانا مرقمن كاب أفنا حميتا وطا بقرنا خانا أملاخنا مسكين زمرو لنبر عجب لنا الله جعله يودكم تايقونا أي تقرصنا له كبرنا الله نخي نعرف أربعة
4 ጥቅስ ሓደ ሳልሳይ ቆሮንቶስ ክተውጻለኻ ሳል ናና ያ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ካብ ጥቅስ ሓደ ስጋዕ 3 ሓዘለ ኣነ ግንታ ያዕቆብ ምዕራፍ 4 ጥቅስ ሓደ ከም ዝበልኩ እታ ማእኸልኩም ዘሎ ውግእን ባእስን ካበይ እዩ ዝመጽእ ዘሎ ካብቲ ኣብ ኣካላትኩም ኮይኑ ዝዋጋእ ዘሎ ፍትወ ስጋኹም ዶ ኣይኮነን ኣብዚኣ ኸ ረኺብሎ ብኩሉ ያሰሊፋ ዛመሓለ ግን ብኩሉ ኻንጻደል ክብርና ኣምላኽ እንታይ ውቅብቲ ከዓ ክገብራ ደሊሲ ዋው እንታይ ኢሎም እዚኦም ከዓኒ ርኢ ተንበሎምሲ ኣብ ማእኸልኩም ውግእ ኣሎ ኢሎም ትውግእ ግና እንታይ እዩ ካበይ መፂሎም ኣብ ኣኸሉ ካብ ፍትወ ስጋኹም ካብቲ ናትኩም ዲዛይር ይመፂሎም ስለዚ ካብቲ እንታይ ግበሩ ሕጂ ንምፃእ ንሕና ነእትዋ ነፍስና ሰብ ያምቁ ሰብ ኮቨንትሪ እቲ ማእኸልና ዘሎ ሽግር ካበይ መፂኡ እና እንታይ ብላሎ ካብ ስጋኹም ፍትወት ተላዓይሉ ስታይ ገብር ኢሉ ይጥነስ እሞ ኢሎም ከምዚ ቆልዓ እንታይ ዝገብር ኣብቲ ማህፀን ቦታ ረክብሞ ኣብኡ ዓብዪ ሽዑ ይወፅእ ሕጂ እንታይ ብሎም ኣሎ ነቲ ናትኩም ዲዛይር ሓሳብ ምስ ኣምላኽ ደይሰማማዕሲ ቦታ ሂብኩሞ ኣብ ውሽጡኩም ቦታ ሂብኩሞ ሲ ሽዑ ጼርኩሞ ሽዑ ቦታ ረኺብስ መፂ ሽዑ እንታይ ኢሉ ብኣፍካት ይወፅእ ዋ ክሳብ ሰብኣይ ኮይኑ ደይስማዓካ ተኾይኑ ኣብ ቅድሚ ፀናሕ ሰበይቲ ግድሸካ ቆልዓ ግድሸካ ተኾይኑ እቲ ውሽጢ ደሎ እንታይ ለኻኺሉ ይድለ ሕጂ እንታይ ዳ ተጠንቀ እዚ እንታይ ቆልዑት እዩ የብሉ ሓሳብ ኣምላኽ የብሉ ቅንኣተ ኣምላኽ የብሉ ናይ ኣምላኽ ነገር የብሉ ግን ኩሉ ምናልባት ብሽም ቤት እግዚኣብሔር ክኸውን ይኽእል ኮነን ከምኮ እንታይ ብር ብሽም እግዚኣብሔር ስኹም ጥራይ ዶም ናይ ኣምላኽ ነገር ሰዓኹም ድምልከት ኣምላኽ ገሪኦ ቅንዕት ይኮነት ናይ ዴሞንስትሬሽን መንፈስ ኣልዕሎም ናይ ዕልዋ መንፈስ ናይ ዕግርግር መንፈስ ኣልዕሎም ሲ ውሽጦም ግን ኣምላኽ ደ ኣብቲ ሕልኖም ሲ ናይ ሕጊ ኣምላኽ ኣይኮን ናይ ሕጊ ሓጢኣት ኣትዩ ኣብ ኣፎም ግን እንታይ ንብሉ ቤተ ኣምላኽኮ ከምዚ ኮይኑ ይኮነን ገቀን ዋላ ከምኡ ኹን ሕጂ ንምፃእ ኣነ ከም ቤት ዮናታን ኣነ ከም ግለይ ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ኣብቲ ሕብረት ክመፅእ ከለኹ ሲ ወሃቢ ሰላም ደ ዘራግሰብ ዳስዋ እንታይ ሉ ናብ ቤት ኣምላኽ ክመፅእ ከለኹ ስጉምትታትኩም እንታይ ግበሩ ደፊ ሕጂ ናይ ካልእ ኢንዲቪጁዋል ኣነ ኣብቲ ሕብረት እንታይ ወሃቢ ሰላም ደ ወይ ከዓ ነቲ ሰላም የድዘርፍ ዘራግ ተኾይንካ እንታይ ብላ ኣሎ ካብቲ ፍትወት ናትካ ዲዛይር ክትበፅሖ ኣለኻ ነገር ኢሉ እሞ እዚ እንታይ ግበሩ ቆልበት እዩ ቆሮንቶስ ጀለባት ኣሕዋተይ ኣነ ከም ስጋውያን ከም ቆልዑት ብክርስቶስ እምበር ከም መንፈሳውያን ክዛረበኩም ሰብ ኣይኮነን እዩ ግን ስጋውያን ስለ ዝኾንኩም ፀባ ኣገልግዎም ፍጹም ብልዒ ኣይኮነን ገና ኣይከኣልኩምን ሕጂ እኳ ኣይትፈልዎን እዮም ቅንዕን ባእስን ካብ ዘለዎኩም ሲ ስጋውያን ምዃንኩም ኣይኮነን ከም ባህሪ ሰብ ዶ ትኸዱ የለኩም ኣሲት ቅንእታሃል ስላሕ ዋይና ባእሲ ተሃል ምዕግርጋር ተሃል እሲ እስከ በሉ ዓይርና ሕጂ ኣብታ ሚዛን ኣወንጠ ሚዛንና ስሕትና ኣለና ጌጋ ኣለና እዝን ቆልዑም ዕንቀኒ ቆልዑትኩም ኢሉ ለካ ኣባትን ሓልፎ ዘለና ሲ ስለለይ በፃሕና ናይ ውፅሓት ኣይኮነ ሕጂ ካብኡ ውፅኡ ይድብደሉ ናብ ብፅሕና ስታይ ግበሩ ናብ ፍፅምና ሕለፉ ሕጂ ትሪእዎን ኣሎ ሕጂ ነፍሲ ወከፍና ኣነ እንታይ ክብል ኣለን ክሱ ከም ዝኾነ ውስጥ ዋባውት ኣነ እንታይ ኣነስ ክመፅእ ከሎ ኣሕዋተይ እንታይ ዳ ክትእከቡ ከለኹም እቲ ሓደ እንታይ ኣለዎ መዝሙር ኣለዎ ከምዚ ኣለዎ ኩሉ ግን ብስርዓት ኩሉ ክህልወና ኽእል ኩሉ ብፎርስ ገብሮ የብለይ ኩሉ ብስርዓት ይኹን ኩሉ ብመረድዳ ይኹን ኩሉ ብምስምማዕ ይኹን ኩሉ ብትሕትና ይኹን
نحوها خطرة عيلك أيكونك ولا أنا تتجاجس أكثرت عني تخون تموتيف كانت صحتها تيجي تايدا وأنا زحويس خمي جرا كافتا دلوا يوصل نتحفتي خمي جرا يوصل مو أبحاد فلتات نمسي ولا أنت زي ما جاء زي حبه تنت ناس حد نقولي تاكل تفنتي نيوخدون قدنا جنجيو شاك دلوا تلو أبيت عمله قال ها قلت تندابر قلنا يقولي تاي نابي تقوله قل كم علاوة بيت الله قلتها لنا ندات لوت كم تصبحي هاتخي كم نعمل كات كيد حماتات كتوسط أتات وانا كل ميزان منهج أقول بلاتي ودنا ميزان دحلوي من لاسا ميزان دحلوي يكون أخي وانا ميزان دحلوي يكون أزار أربعة خم الجزين تاي مذكت أو حدا ناي ماتشوريتي أي بزعنا يتم بصحات جنا بصحات ينبلون معنا بقعات يوم أما نقوم سدبام يلندي حجة حلف عنه بس تقريصه مالته فريجة الحجي تايلو أفتح معنا أربعة تايلو بلالنا أناسي أما حبر انتهى نعنا ودي مهنة أبير كان ده ويتا أبير نهي من علم بو غير كان كور السخير بو غير كان تاني سر قال غير كان تقول تايل خلاه كتفرس السخير جلس على أفنا أنت جبرنا برتعنا دبلو أفكار تتقين كان تاخد جبر تخلا أجنس ناي بيتك زعير كتاعي تخلا زعير كين كزعير من أربعة تايلو نبيتي دي ماسك كماسك قال لي لا يكون عندك زعير بناء أملاك نجار بناء آخر زعير بأمره غير ولا يتعامل كساعات دي خسير كمان داخل جبر تخلا لا بالكات غير كات نفسها تتحسن صباح نقول هنا حتى كابزي أو شيء خير فحيلا أبزي بالله خبلعة قويتها حتى كي تعملنا غير كنت أخبر لنا بمسوها نسقون تتعنا خناقات وخناقات كبار سلازي أبيت أملاك تمسخن لها واحد سلام يعني أملاك مسك واحد كابا يكون قوينا تنسوا عنه واحد سلام تخبر لنا سكون برهان يوم تلو خبر سناد برهان يكون تايدا كاتب كوان صباري أنا نهاي سلام كافر ولد أملاك تنتظر قبره بعدهم قبر السلام بعدهم بسأل كبرنا قوينا جي نفسهم بزي أخان تنقبره أنا كم بيتي تقبر سقوم تتاتي مجد تاتي كريانا لن سكا حواتي ستاي منه سبت من الدنيا لقينا قال يوم كم زبرا قال يوم كم زبرا انتهي تقولون تفهم حجي سبك عم استياد كي أكون لأنه كل قال أملاك مستيادنا سبك انتهي حوات كاس انتهي مسيادنا هذه وأياناتنا هذه أسفل زي خبلنا خبلنا كملنا أملاك نخيل بلوغنا معرف حمشة ودينا لنا بزيادة ومشتاقتنا أنت دبرنا أبيتنا خيرنا علينا معرف حمشة أوكي تقصي شوعات خم ببين تقصي عصرت عادة عصر شديشة كلا خم ببين أملاك مسكت بارسي حواته سامسات قويتا تعبقسو جاتي أخانتا يمسحنا له تعقستنا يمتاي يقول عدنا يمسحنا of course أجي تعقس من سنقول لناس انتاي عقلنا له أي مسحفنا له مالتي واحد زحلم كما تقول لسي تعقس الجس انت حلس انتاي
نفسهم بتعجز تطريوا وياخذوا لا نفسها كان كبرها بتعجزتي كتطريها كسام بتساعد قويتا تكبروا تعجز نخرسس دارهم تعجز تسمع زي هذا وقت عجز تخليها نينا تعجز هجي تسمع خلوا كانوا That's why خبت داود بنا ولما زمر 4 تاينو نكسابير تعجز تتصبغوا السدما ترخب الليل انتاي اتزاعته اللي تسفى انتاي كينجدم كتبوها بخيرو كم دابنو تدرخ بدلو مكرا يوت تاريخهم مالد ولا خبيت أملاك سي أنا نبزحات بيت أملاك المرحم نيري حجي عركية باللي محزاب باللي بسنكسار فقدوا برها بعد مسبسا مسدبي أو ندالم ملغ بالعتمد مدلك عند بلغ كان إيماجينيتي محرته نزل عالمين بريبو لا أملاك سمع أمسكنه وندابله أبيت إكزامير تايت قلبنا بله حجي قل نافعه لأن إكزامير حتى معلت السير وايو نافعه حبرا وجيب حجس أبا أخوي نغاتو تربين إكزامير حتى معلت غبيز حني سلازم إكزامير بمجدي بحسابي بقالي بسمعتي بأمري منفسه هوتي سنتاخو قبرين እግዚአብሔር ተአግሰን በተጋይተን እግዚአብሔር ተጸበየው ይል ባቀው አምላክ ተደንገሲ ኢብን ተጸበየ ከወገሕ ሁሉ ፈረዳከ እቲ እግዚአብሔር ንዓኻ ዝበነሲ ተአግስካ ተጸበየ ሰራህ አለ ኦኬ እጅን ባርታይሉ ግን ተስፋ አብቅነው ማውጣት ተግበሩ بداية تسفى تاخد كبراي تغنها تبي غني تسفى لا كرستس كمتسي انت ذيلك እግዚአብሔር ክበጽሐኒ እግዚአብሔር ንምድሪ ክበጽሐኒ ንቤተይ ክበጽሕ ጥዕናይ ክበጽሕ ኢኮኖሚ ክበጽሐኒ ተይልካ እንታይ ግበር ነቲ ተስፋ እንዳረኣኻ እንታይ ግበር ተጸበ ኣምላኽ እንታይ ገብረካይ ረዳእካይ ባትዕግስቲ ናይ ሓደ ማቹር ዝኾነ ክርስቲያን እንጂ ርእሲ ከዓ በኣግበራ نسحت هنا نسحت أب حدا نسحت حسب بحري دبر أنا تقول قالي كسات ولا تقول مصدقها ولا عقل بالكن ناس ولا مس عبرتك ولا مس بيتنا خون نقدر سلازي بيعملكم ما تشيك جب كل نتاعهم جبرالنا كنهن نزالنا برايز الله حجي خلي انتهي له هذا إكزامبل أو شيء ودين حرستاي أقول له حرستاي سنتاي جبريل بتياكم عرب حمشة لحارس إذن كلنا ده كمان عبادة أو شيء خبتا نسكا خمسة أو فوت شيء إلا أنت منظر أنت أو تعبير الشح هذا مدري شعوبك هذا تعرات من أتوقع إذا تبصحن من دتو እግዚአብሔር ما يحرمه كقلا حرست يرئي ويلنا أملاك بإمنة تايز قبرينه جزاربي متعكس أنت قبره يتصبح لومي ما يحرم عندي باكا صباح بإمنة صباح تركز أنتي تعجزينه كلاي نإلياس أنتوت صورتي صورت صادق ها بجبرة بزوح تسلط إلو هجي إلياس رأيمو إلو ها مايك هارم صلي تعطي سمعت إلو مايك هارم كأصلي سمعت تخفيت إلو هجي صورت إمبورتانتي تعجزها لا تصلها تعجز وين لا تعجز كاتسأل
انتي دبلالنا تي معرف حدا انتي زخونة تشالنج سمز يصير even كم حاجز تقول تصرف انتي مدبرك يا إخزابير ناب حدا ملأت كم صحك كابير أبت معرف كل انت انتي له كم تنو بساوي حق زبالهم ها نبصايك عم نبصها في قرية مو زي أنا يماتشو يتسلل نحوها مثل أجن تاي كنا وين عين بال تاي كنا سجاوي خير هجي تاي قبل سلاحوها قصة تجميركم كابلوم يجميرنا أي سألنا مالت تاي كنا جن كبرنا أملاك أفتنا أملاك أكاونت تاي بير كلا أكيد كلا نسألهم تسألهم مين نفتهم تراي صبوت أقولكم سأل أحزابين كم أقولهم مين سومين كاباي تمهارو ممهرنا مني قويتاي أفتم عرف سلستخان تايلو منسكايلو بزحت نصحتنا أبو منسكايلو ها نملحس كنترول دكرا دقيتها نفسي استقبالي ولا زارب تدفئ كاستاي قبل قويتا مهارا كنبل تايدا دتأكد زبالها وعفكم نحاوها نمهنا أتحاوي كم سدولو اللي حاونا أتحاوي جينا قزابير مساخايبو كنبهار إذا خنبهار عين كاساسات مالتها بفقر الكاساسات زياد سبقت يكونات نحاول أي تقم مكانه عناوين أي تأكلنا لنا ديسيبلين كنقبل قال يات قزابير إن كانت ترى يكونات تقبل ديسيبلين كانت هذا وإن كانت قبرنا حوها ديسيبلين كانش قبرني كم يوم بعد إزراهم يوم نيرو بيت أملاك هنسو خلهم نتهزبي أجوها زامير مساخاي بلوم نيرو بعد حكي كلهم مثلا بعد إزراها أنت بلوم نسوم ما أخذكم تهلو حرم لو تسويلو أجيب بيت تهانسو بيت سوي مهناتي بيت إن كانش قبرهم بيت أملاكم يا تتابع معك تايكات قبرك تقص ساكا تكسات سلسلاهم جديد لوم تكسات سلسلة يسد تايت قبل عمل صادق وقعني زي رأسي زيتين كملنا عمله بعد نعرف سلسلة من حاشكم تاي قبل لسانكم يتأرنا عرف 4 خافت أكوب خلهم نفس وقفكم حتى توا أنس وهاب السلام ده وين مان جباري شكره دك خاب إكزامير تمهار خوني تعمل خزم هذا الناينا تلقى أوكي معرف حموش شخال ساعات تعجزت تصولتن تعجزت جبوري لولا نعم لا تعجزكم تصبيو ندات صليهم كايل حجي بالانس دو تزكاتي بقول تعبت لا زي حاجة إكسرسايز جماعة ولا بزاسون زي أسي نبذي لتفاينس اختارنا عنا دوم كبله سلف كنترول نقبلنا إزابير باركم بعد تاي ميزانوي نابرا فرستنا كرسنا نابرا تنابرا نابرا مو أملاك مسكن بتصحت بك كند علامة بيت إزابير ما نفس وقف كستو أيكونا تجي زوم مرحتي زوم كلها بيتها مما قد هاوي سهل أنا دعوة سهم دعوة كلها أنا تتأرنفنا المانتاي نخرج سكن عابر أملاك مسكن أوكي بمنفسه ولنا لايف ستايلنا أفنا خي خفتنا وين سباسنا وانجلنا مقبرنا سمعتنا أنها إيموشن لتنا يبغيتا إيمن ناوت إيموشن سب نيجاتيف تراين سدو بعد باورس إيموشن يوميرو نتنا يبغيتا نجا نتعيو أملاكسي لما ما يكون بقى سوي لما ما يكون دفيت وصدر بوزيتيف دخانة دفيت إزاي خجبر الكاين تايز جبر سمعتنا لما وين جبهم ما يسرحني بحيلي له نمعنا وده يكون إيموشن نتنا يقوينا قناعات أو كل خط طباب كبرنا كزابير تايخون تعرف عمرنا خاص ولا بنسقاس عابينا هنا كل عيكنا تيجي قبر جنسي ولا مستعد منا يكين كده فهم وتمنفساو أرجونا أنا عاد مسي كده دانيا عاد ثلاث كوينا مستعد قبر نيرم مع أبها قرنا بايتو بينهم ستة يفوردو نيرم
እንምስ ሓዋት ኣራዶ ይትፈልሎም ይኮይኑ ዋንትዋን ከመጠፊ ወስን أمرنا حزنا تاي نقبل نتسأل وإجزاء كان نزو أمرنا تاي نقبل بارك إجزاء بارك نسخن برخاتهم تبارك وبتلهم